لحد النهاردة في ناس لسه بتهجر كتاب ربنا وعايشة حياتها كلها على الأغاني والميوزك والأشياء دي كلها. سبحان الله. لسه من 3 أيام شاب مقابلني بيقول لي الشيخ محمود سامحني، مخنا اتبرجل بين الحلال والحرام، هي المزيكا حلال ولا حرام؟ قلت له انت لسه بتسأل المزيكا حلال ولا حرام؟ سبحان الله. سيبك من محمود المصري وسيبك من رأي أي إنسان في الدنيا، أنت بتصدق النبي؟ قال لي طبعا، هو في حد في الدنيا ما يصدقش النبي؟ قلت له لما النبي يتكلم الكل يسكت، أنا وغيري الكون ده كله يسكت، لأن النبي اتكلم. لأن في عندنا قاعدة، القاعدة دي بتقول يا جماعة، القاعدة دي بتقول لا اجتهاد مع وجود النص. أنا ممكن أختلف أنا وأنت واختلف مع أي حد وأي حد يختلف معايا، لكن لما نبحث ونلاقي في القضية أو المشكلة دي أو النقطة دي نص جاي من عند الله أو من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسكت والكل يسكت، لأن لا اجتهاد مع وجود النص. احنا بنجتهد لما ما يكونش فيه نص، إنما لو اتوجد النص خلاص، والنص موجود يا حبايبي. حديث البخاري النبي بيقول صلى الله عليه وسلم، والنبي لما يقول لازم نصلي عليه صلى الله عليه وسلم، لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون. شوف كلمة يستحلون، كلمة وحشة قوي، يعني الحاجة دي حرام وهم اللي بيستحلوا. يستحلون الحرى اللي هو الفرج يعني الزنا، يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. يا جماعة في كلام أوضح من كده إيه؟ كلام واضح زي الشمس، كلام مش محتاج لا أنا أتكلم ولا غيري يتكلم، كلام واضح جدا جدا مش محتاج لا تفسير ولا تأويل. النبي عليه السلام بيقول لا يكونن من أمتي من المسلمين أقوام، ناس كتير قوي يستحلون. يستحل يعني الحاجة دي حرام هو بيستحلها. أنت لما تحط إيدك في جيبي تاخد فلوسي، بيقول لك أنت بتستحل تاخد فلوسي، يعني معنى كده أن فلوسي حرام عليك إن أنت تاخدها من ورايا إلا إذا خدتها بإرادتي أنا. يستحلون يعني حاجة محرمة هم بيستحلوها. الحرى الزنا، حد يختلف ان الزنا حرام؟ طبعا الزنا حرام مش في الإسلام وبس، وفي كل الأديان. يبقى يستحلون الحرى الزنا، والحرير لبس الحرير للرجال، لأن لبس الحرير حل للنساء، والذهب حل للنساء لكنه حرام على ذكور الأمة. والحرير والخمر، حد في الدنيا ممكن الاثنين يختلفوا ان الخمر حلال ولا حرام؟ استحلوها وسموها بغير أسمائها زي ما أخبر النبي، سموها مشروبات روحية، وسموها ويسكي وشامبانيا وبلاك اند وايت، وسموها كينا عبد العال، سموها أسماء كتيرة جدا. والخمر والمعازف، النبي ما قالش والأغاني، قال إيه؟ قال والمعازف. فبقول لأخويا اللي سألني السؤال ده، قلت له فإجماع علماء الأمة قاطبة بلا استثناء، وبقولها بملء الفم، إجماع علماء الأمة على إن المزيكا حرام. أمال العلماء اختلفوا في إيش يا محمود؟ اختلفوا في الغناء مش في المزيكا. خد بالك، يعني المزيكا عندك حرام؟ حرام طبعا، طبعا المزيكا حرام، ولا يختلف في هذا اثنين على وجه الأرض. المزيكا حرام، اوعى تحسب ان ده تشدد مني، والله والله الذي لا إله غيره، وانتوا عارفين منهجي ان انا من ايسر الناس في توصيل دعوتي، دعوة ربنا، دعوة نبينا صلى الله عليه وسلم. أنا من أكتر الناس اللي بيبسطوا فعلا الدعوة، مش تزكية لنفسي، لأني فعلا بحاول إن أبسط المعلومة وأبسط الدعوة، والحكم الشرعي بحطه في قالب سلوفان عشان أوصله للناس من غير أي تجريح في أي معنى من المعاني. لكن يا جماعة، يعني لأن أخر من السماء فأسقط ميتا خير لي من أن أجامل على حساب الشرع. أنا ما أقدرش أجامل حد، أنا أوصل لك المعلومة بأدب وبذوق وببساطة، ودي حاجة الحمد لله ربنا أكرمني إن أنا أحسنها. إنما ما أقدرش أجامل على حساب الشرع، ما أقدرش إن أنا أبدل في شرع ربنا علشان أجامل حد أبدا. فالمزيكا حرام؟ حرام. أمال اختلاف العلماء في الأغاني. الغناء اللي هو الشعر، حلاله حلال وقبيحه قبيح. يعني لو واحد بيغني أغاني في بديع خلق الله سبحانه وتعالى والسماوات والأرض والحد كلها، أغاني عن الجهاد، أغاني في حب الوطن، أغاني في غير من غير مزيكا، حلال. واحد بيغني أغاني في حب فلانة ووصف شفايفها وخدودها وعينيها وشعرها، حرام حرام. فلما يتضاف للحرام ده حرام تاني اللي هو مزيكا، فيبقى حرام أكتر.
ولما يضاف للكلمات الحرام والمزيكا كمان بنات عريانة بترقص حوالين المطرب، يبقى ظلمات بعضها فوق بعض. فعايزين نوضح يا جماعة. وعايز أسأل سؤال، هو المسلم خلاص يعني كرس وقت كبير قوي قوي لقراية القرآن والتعايش مع كتاب الله وفاض وقت كبير قوي عنده للمزيكا؟ سيدنا عثمان بيقول والله لو طهرت قلوبنا ما شبعت من كلام ربنا. المزيكا حرام؟ حرام. يبقى احنا يا جماعة لازم نفوق ونعرف ان النبي هيشتكي كتير مننا يوم القيامة. وقال الرسول يا رب، ربنا بينقل لنا مشهد من مشاهد يوم القيامة، يا رب ما نكونش حاضرين المشهد ده. وقال الرسول يا رب إن قومي ده المسلمين، ده النبي هيقول على مسلمين، إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قومي هجروا كتابي يا رب، هجروا كتابك يا رب، هجروا القرآن يا رب. ليه؟ بسبب الانشغال بالمزيكا وأحدث الأغاني وأحدث النغمات وأحدث مش عارف إيه وأحدث. يا جماعة في قاعدة وهختم بها قبل الفاصل، في قاعدة بتقول ما تكرر بالكاف تقرر بالقاف. الحاجة من كتر ما بتتكرر بتيجي بعد كده لما تحب ان انت تقول دي غلط، الناس بتهب فيك، يقولوا ازاي غلط؟ ده الامر متكرر ومنتشر. وانا عايز اقول في فرق بين السماع وبين الاستماع. احنا بنسمع مزيكا واحنا ماشيين في الشوارع، طالعه من العربيات والمحلات وهنا وهنا، بس غصب عننا ما بنقصدش نسمع. يعني واحنا معديين فواحد جنبي في العربيه اللي جنبي مولع مزيكا، المزيكا وصلت وداني، هل انا بتلذذ بيها؟ ابدا، ده انا بتمنى انه يقفل. فغصب عننا بتيجي في ودنا. انما اعاقب امتى؟ اعاقب لما اكون انا قاعد مخصوص اسمع واتلذذ، او جايب الشريط مخصوص او فاتح القناه مخصوص عشان اسمع اغاني. انما انا ماشي في الشارع جت حاجه في وداني غصب عني ومش واقف بتلذذ ولا واقف بستمعها ولا واقف بتلكك عشان اسمعها، لا، وانا معدي كده قدرا جت في وداني. وده اللي حصل لابن عمر لما سد ودانه. سدها ليه؟ هو اصلا ما يقصدش يسمع. هتقول طب سدها وخلى نافع يسمع، هو مش قصده ان نافع يسمع، هو قصده ان هو ماشي مش عايز يسمع دي، وبيقول لنافع ها سامع؟ الصوت انتهى، الصوت لحد ما الصوت خلاص، شال ودانه، شال ايديه من ودانه. جميل. هل نافع يأثم؟ لا، نافع ما يأثمش، لان هو ما كانش بيسمع بيتلذذ، ده هو كان بيسمع عشان يقول له الصوت خلص ولا لا، او احنا بعدنا عن الصوت ولا لا. فيا جماعه الخير، الاخ اللي كان بيسالني هي المزيكا حلال ولا حرام؟ عايزين نشغل نفسنا بديننا يا جماعه، عايزين نشغل نفسنا بقرآننا، بسنه نبينا، بهدايه اولادنا، بهدايه ازواجنا، بهدايه جيراننا، بهدايه قرايبنا، بدل ما نشغل نفسنا بمزيكا واغاني. في مسلم عنده وقت الاغاني ولا المزيكا؟ ده احنا ما عندناش وقت عشان ننام، هنلاقي وقت المزيكا؟ فالمزيكا حرام قول واحد، وهذا ما أدين الله به. أيوه حرام. أكمل معاكم يوم القيامة وأحداث يوم القيامة بعد فاصل قصير. صلى على حبيبك.